السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على ديك القضية اللي راهي وقيلا حنا حاجة بالك حاجة هذيك علامة من عند ربي. قد طلع عند امام هنا يعني وغطى على دوك الافلام الاباحية في القنوات تاعنا، افلام اباحية. انا نقول لهم افلام اباحية خاطر ماشي غير اليوم رانا ضد، انا ماشي غير اليوم راني نهضر على هاد القنوات وهادو، ماشي غير اليوم، مانيش غير اليوم. انا هادو افلام اباحية، افلام اباحية. بالك ربي جاب هذيك العلامة تاع قط الحركة تاعنا، مي بغا يسجد قط صحيح normal. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر، كبر، ماشي تبقى تقرعيج. قد الأخرى تاعنا منا ما الزليج قلعتوها هنا عقل في الزليج، الزليج ما الزليج، الزليج أو كاين قد أو قد أو مشي عيب ثاني قد إيه مشي تاعنا صاي قد طلع منا قنوات تاعنا. انا تخرجوا تبداو تهضروا، ها قد تاعنا هذا، ها امام تاعنا، ها يا ودي انت علاه تستغلوا كلش، علاه تستغلوا اي حاجة. على بالك راكم تقرعيج هذا في الفيسبوك وراه يروح للقنوات. يكونوا محترفين، يكونوا احترافيين وهضروا حاجة شابه، يعني بركاونا من التقرعيج هذا. قط قط تاعنا، قطوطه تاعنا يا وليدي، قطوطه ديك الطير دي الله يجعلنا ان شاء الله بربي مالكم. مازال اللي دايرين لها وزليج. من بعد حكا فاش راحوا فانيك ما حسينا. بعد خرج محمد بن شبيري قال لك السباع تاعنا، يا وليدي وين سبوعات تحوس عليهم سباع كاع مكاش. تفرج واحد الشريط، واحد القبيلة في l'Afrique يسموها صاو، هذيك القبيلة صاو ولا ماكسيلا. السبع من يشوفهم يهرب، السبع اللي يشوف بنادم يهرب بقى سبع. جيت تهضر لي تقول لي سبع تاعنا، دي سبوع، دي باقي سبوع. ودروك دورتوها لنا قط هذا الخطرة ماشي في الصيف هيك غادي تدوخونا بحاجة ثاني. هذا قط بان تاعنا. فهمتي شكون اللي قال لكم تاعنا؟ الناس راهم يضحكوا علينا والله. الناس راهم يتطوروا، الناس راهي la NASA، الناس راهي من الناس هم يخلقوا فيه دواء، يخلقوا فيه مرض، يمرضوكم ويصنعوا لكم دواء باش تشروه. والله كيما راني نقول لكم، الكور على بالكم يديروا لكم، راهم يرسلوا لنا المرض ومن بعد يرسلوا لنا الدواء. قسما بالله انا نقول لكم راهم يضحكوا عليكم كاع. واحدين منا واحدين منا، إيه تلبه غيري كاع. سوالا علموا وليداتنا جيل هذه بن غبري ثلاث اجيال، او علاه راهم يامن كل كاش تخمام. هذه بن غبريت هي اللي هردت واحد ثلاث اجيال، ولا هردتهم ثلاث اجيال، داتهم شوف، داتهم جره، داتهم جره. انا نقول لكم داتهم جره، داتهم جره. هم يأمنوا كل. شوفوا واحد قال قط يروحوا قط، شوفوا واحد قال كلب يروحوا كلب، شوفوا واحد قال من يروحوا من. جا كوافير حشاها لكم، كوافير دحمان، كوافير حشاها لكم. جا مشاكرة حشا، اي مشاكرة، تحية، اي اسمح لي مشاكرة على بيت ربي، والله لا انت اذكى جزائري يعني في هذا الجيل تاعك، اذكى جزائري، انت اذكى جزائري والله العظيم، اذكى جزائري، انت هو الذكي الكبير. انا ندمت لك، انا ما نعرف بصح ندمت لي كذبتك والله، قلت لهم عنده الحق. علاش الذاكرة ما كاش، الناس بالخاف نسات، ما كاش كاع ذاكره، كاين ذاكره ما كاش ذاكره. ها اليوم زليجه، سباع، قط، كلب، هي رايحة قنفود، سكشه، زيد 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 كلبه، زيدوا حاجة ولا ها هي صحيح. رانا عايشين. الشيطان. الشيطان عيبه والله لا عيب. واش راكم ديروا عيب، والله لا عيب. واحد قال لي لا مغاربة هما، قال لك يا ودي يقولوا لا ما يقولوا، هما ما قالوش، نتوما راكم تقولوا قط تاعنا قط تاعنا. هاتي قط هاقط هاقط ماشيت لك، والله لا ماشيت لك، والله العظيم لا ماشي. هادو اللي خرجوا ولا يقولوا قط تاعنا قط تاعنا، والله لا ماشيت لكم، والله لا ماشيت لكم. عيب عليكم على بالكم، روحتوا تا قط قط راكم تهضروا عليه، قط بان صحيح، قط ربي جاب طب هذاك ربي. انت مش تعرفها شكل ربي صحيح. في آية يعني إمام ربي بغى، هذا هو اليوتيوب ولا الفيسبوك، صار كي الحصيدة، إلا قلبت النار تقلب راحت، مع مليار تتفرج فيك. هذا هو اليوتيوب جاي كيما التفاعل، تفاعل طاك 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 طاك، الناس خلات. ولا ما تهضروش الاولى mais قط بان، ولا ما تهضروش تقولوا تاعنا ولا تاعهم ولا. خرج واحد قال لك المغاربة ما يقول لك قط تاعي، يا ولدي والله ما جابوا كاع. بعد خرجت انا ماشي قضية تاع في الفيسبوك يقولوا مال، خاطر الفيسبوك متعايرين كاع النهار تتبعهم. انا بيا القنوات تاعنا اللي راهم داخلين عليها، قط تاعنا، لا قالوا قط، يا ودي الشيطان. ماشي هذيك سينما، انا تبان بلي سينما هكا، تبان لي زعما ماشي الناس هكا واعيين راكم تحضروا ولا عيب على بالك. بقيت مخلوع. ترتيب نتايا، ترتيب الناس تهدر لك يقول لك هذا قط تاعنا، راهم يهضروا على قط. شو بين خويا على ما تهدرش على JSK. اودي هدرت، درت عليها زوج تاع les vidéos، ثلاثة تاع les vidéos هدرت خويا. هدرت على بالي انا نشوفو بلي ربي يلبوها لها. ايش هذا ليه؟ شوبير غادي خلينا منهم. يا ودي الله يسهل. شوف حنايا الله يسهل، شوف les commentaires تاع الناس وقت اخرين متعايرين بعضهم بعض. يا ودي خلي لي عايرك، خليه رمضان هذا ماشي عاير. انت تقول له قط تاعنا، ترسلو التصويره، ترسلو من، ترسلو من. يا ودي الشيطان يا ولد عمي، والله لا بزاف، والله لا رانا الامة يعني الله يجعل ماشي كاع الناس كيف كيف، هذا مكان والله لا بزاف. يعني جرى واحد يدير لكم هاك، يدير لكم هاك، تروحوا direct. والله بالخفا ولد عمي. كاين زوج صوالح، كاين تعاير المغرب، وكاين تشكر المدرب. كاين زوج صوالح، باطل قومي هذه رانا فيها الوقت اللي رانا فيه، عاير المغرب ولا شكر المدرب المشرف تاعكم، يعني راك باطل قومي والله العظيم. قط انا نروح نعاير الغاشي قط قط يا مكاش هذي قط، ماشي عيب والله لا عيب، قط والله لا بزاف، c'est très grave على بالك. او الناس لا قط très très grave. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos. دائما معاكم بجديد، وان شاء الله بربي اللي مشي abonné، abonné معنا، وصحة رمضانكم سعيد.